Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va continuer le cours de la machine asynchrone. Exactement, on va faire les performances des moteurs asynchrones et on va voir comment on peut inverser le sens de rotation, comment on peut varier les vitesses et aussi les démarrages, comment on peut faire les démarrages des moteurs asynchrones très vasés. Mais avant de commencer اكتب طبيعة الحال بالدارجة اكتب طبيعة الحال أول مرة تشوف لاشين ما تنساش تابونا في لاشين وتشعل جرس التنبيهات باش يوصلك أي فيديو إن شاء الله وتتبعنا في الهدف في فيسبوك باش تبقى تعرف يعني الجديد ديال القناة بحول الله وبقوته. فنبدأ على بركة الله وغنبدأ بلانفيرسيون دو سونس. فباش نديرو l'inversion de sens de rotation تاع un moteur très vasé, un moteur asynchrone très vasé, il suffit de croiser deux fils D3. عندنا normalement trois phases يعني كيدخلوا trois phases. Alors si on inverse لا رجعتو مثلا لا فيديو اللي قبل غتشوفوا وريتكم لا سيمولاسيون ديال لو شون كيولي يعني هنايا غنجيو غنقلبوا لو شون. الوغ الشون لا كان كيدور في اليمين راه الا مشينا تكروازينا جوج يعني قلبناهم غيدور في لو سونس الاخر. Alors pour faire l'inversion de sens de rotation il suffit de croiser deux des trois fils d'alimentation au stator. Ici je parle au stator حيت اصلا حنا فاش كنبغيو نديرو l'alimentation راه كنديرو l'alimentation ديال stator. D'accord. Alors et bien sûr هاد لي فيل هادو ماشي بنادم اللي كيجي مثلا كيبقى يبدل لي فيل نو راه كاينين دي زاباراي كي فون سا مثلا ان غولي تيرميك مثلا على سبيل المثال ان غولي تومبوريزي كاينين لي غولي تيرميك لي كيرياليزيو لينا هاد الفونكسيون هادي كاينين لي غولي تومبوريزي هادو مثلا لي غولي تومبوريزي هو انه مثلا كتضبط انت بالوقت يعني الوقت مثلا وكي انفيرسي لك باغ اكزومبل. وكاينين لي تيريبتور كاينين يعني دي زاباراي اللي كيديروا لنا هاد الكوموند هادي اللي كي انفيرسيو لينا لو سونس. فوالا يعني كي انفيرسيو بحال قلتي هنايا. فوالا لاحظتوا هاد الشيما هادي هنايا راه دايزين يعني لي كابل نيشان الموتور تري فازي. فوالا مي خرجنا كابليات اخرين لاحظتوا هنايا ها هو هاد ال ان هذا جبناه ال 3. فوالا ها هو جبناه ال 3 وال 2 وال 3 جبناها ال 1. فوالا يعني بحال قلتي قلبنا ال 1 مع ال 3. وبيان سور هنا هاد لو سامبول هذا كيعني لنا بانه مثلا لا كان خدامه لا كانت الكائم 1 خدامه الكائم 2 ما خصهاش تخدم. هذا ان فيرميتور ميكانيك يعني هذا راه كيدار من اجل لا سيكوريتي يعني الا كان خدامه الكائم 1 ما تخدمش الكائم 2. فوالا اون باس للديماراج. Alors, le démarrage des moteurs asynchrones normalement, راه كاين un démarrage direct ou bien pas un procédé de démarrage. Démarrage direct مثلا هو انه صافي يعني يعني مثلا شي ديماراج اللي ما عندكش فيه مشكل ديال لو كورون دو ديماراج يعني ما عندكش دوك لي فويت ديال الكورون دو ديماراج يعني راه الكورون كيكون طالع ولا شي لعبه هذا ممكن دير له ديماراج ديريكت. فوالا سي لو كورون دو ديماراج نونطرين با لا ديتوريزاسيون يعني ما بحال قلتي نقولها بالدارجه داك لو كورون ديال الديماراج ما يخرجش لينا على لي زون هورمون ديال اللي كاينين في الموتور. هنا كنديرو ان ديماراج ديريكت. بيان سور اون في لا بروتيكسيون ضروري. لاحظتوا هنايا في هاد لاشيما هادي راه قبل ما نديرو لاليمونطاسيون راه كنديرو سيكسيونور كنديرو لي فيزيبل ايتترا باش نبروتيكتيو لي بيرسون اي اوسي لي بيان. Voilà, par utilisation d'un procédé de démarrage. Voilà ici, voilà le démarrage direct. Voilà schéma le démarrage direct. Voilà هنا مثلا لكان لو كورون دي ديماراج مثلا هي 4 fois ou bien 8 fois لو كورون نومينال سي با لا بين
سي با لا بين انه مثلا دير شي بروسيدي. يعني مثلا حنا امتى كيكون عندنا مشكل، يعني لا كان لو كورون دو ديماراج ديك 10 المرات ولا 20 مره، ولا هنايا كندويو على انه يدير لنا ديترويتاسيون ديال لي زونغولمون. فوالا اون باس لوتيليزاسيون دان بروسيدي ici هنايا كنديرو كاينين لي زاكسيون اللي كنديروهم على ستاتور، وكاينين لي زاكسيون اللي كنديروهم على لو روتور. ستاتور مثلا كاينين دو كاينين دو زاكسيون اللي ممكن نديرو. يا كنديرو كوبلاج ايطوال تريونغل، يعني كنبداو بايطوال ابري كنقلبو التريونغل. علاش باش ندويو هنايا؟ فوالا كوبلاج ايطوال تريونغل. المهم تندوز ونكمل الشرح. فوالا هنايا لاحظتوا كوبلاج ايطوال تريونغل. فوالا هذا ici هو ايطوال، وهذا تريونغل. هذا اش كنديروه طومبوريزي. هنايا ممكن نستعملوا ثاني لي غولي طومبوريزي. علاش؟ جو ميكسكوز. دابا نرسم لكم الشيما مثلا باش نشرحو. هنايا لاليمونطاسيون في ايطوال. فوالا غنقولوا هذه بانها ال1. فوالا طق دار هنايا واحد زد، وتجي هنايا ودار هنايا واحد زد اخرى، هذا ال2 مثلا، وهنايا ال3، وهنايا النوتر. فوالا لاحظتوا هنايا لا طونسيون اللي كاينه ما بين لي زونغولمون ديال ستاتور طونسيون سامبل. فوالا يعني نورمالمون حنايا كيكون بحال قلتي هنايا كيعطيوك بان هاد لونغولمون مثلا انت كتشوف لا بلاك سينياليتي كاش عندك في لو موطور. فوالا الوغ هنايا كنبداو بحال قلتي نورمالمون كيقولوك مثلا راه غدير لاليمونطاسيون بهذا التريونغل، مثلا غدير لاليمونطاسيون ب 400 فولت بحال ما هكا. اشنو كتجي؟ ما كتجيش وكدير ديماراج نيشان ب 400، لا بحال قلتي كتنقص ديك 400 بالتريونغل، حيت ديما ليطوال ميكسكوز ديما ليطوال كتكون طايحه في التريونغل. الوغ كنبداو بليطوال، ايطوال فيها طونسيون هابطه. كنبداو بالايطوال فيها طونسيون هابطه، ابري كنبقاو نطلعو. يعني كنبقاو بحال قلتي كنديرو ايطوال حتى كنشوفو الموتور صافي هو بدا كيدور. ديك الوقيته داك التومبوريزي اللي درنا حنايا ديك الوقيته كيتقلب اوتوماتيكمون، كيولي ايطوال تريونغل. ايوا كتشوف بان البيرفورمانس راه كيتزاد. راه اون فوا مثلا اون فوا غنقلبوا هاد الايطوال تريونغل. فوالا وغادي لا هذا ايطوال ايسي. فوالا تريونغل هنايا تريونغل. فوالا ميكسكوز. فوالا ايطوال تريونغل. الوغ دابا البلان تاع ايطوال تريونغل دويناه ليه بيان. هنا الفو فيت اتونسيون، هادي من بين لي شوز اللي كنديرو في الديماراج. يعني الا كان عندنا لو كورون دو ديماراج بلو غران كو لو كورون دو نومينال. بيان اون باس ici كاينه ليميناسيون دي ريزيستانس دو ريزيستانس ستاتوريك. حنا عارفين بان ستاتور فيه دي ريزيستانس. فوالا راه الا مشينا لهذا نديرو هذا ثاني. مشيتي مثلا ستاتور راه غتلقى ميكسكوز. فوالا فوالا بين غتلقى فوالا هاك، وغتلقى ار. ميكسكوز ما رسمتهاش مزيان. كتكون عندك واحد الريزيستانس، و بيان سور كتكون عندك واحد الاكس ام، واحد بوبين، ولا المهم واحد الاكس ام، واحد الرياكتونس. فوالا الوغ حنا اش كنديرو؟ حنا عارفين بان الريزيستانس هي اللي كتشد لينا لهذا، هي اللي كتشد لينا لو كورون. فاش كنديرو هنايا؟ اوغاد ايسي كاين سوا ها هو، يعني لا لاحظنا لي شومان باش يتاليمونطا هاد لو موتور هذا السانكرون. كاينين دو شومان. كاينه فوالا هادي الشومان الاول، هادي ان، وهذا الشومان الثاني.
Voilà, chemin الأول chemin الثاني. Bien. Ici, ici في الديبار هنا نقول لكم جو ميكسكوز فاش رسمت هذا غلط. نورمالمون هادو ما يجيوش هنايا، ماشي هنايا. هذا يزيد هكا، هذا يزيد هكا، وهذا يزيد هكا. جو ميكسكوز في الرسم. فوالا عندنا كا ام 1 و كا ام 2. الوغ في الديماراج حنايا بغينا نديماريو، كيكون عندنا لو كورون دو ديماراج طالع بزاف، طالع بزاف. الوغ حنا غنخافوا على لو موتور، فالا كنا نخافوا على الموتور يعني خاصنا نديرو ريزيستونس باش تشد لينا شويه داك لو كورون دو ديماراج. فوالا الوغ كندوزو في الشمال الاول، هاد الكا ام 1 كنخدمو الكا ام 1. فوالا اون فوا صافي لو موتور صافي بقى كيدور، صافي يعني بدا كيدور صافي خدم. فوالا ديك الوقيته تاني كنبدلو الكا ام 2. فوالا هنايا حيت لا لاحظتوا هنايا ما بين الكا ام 2 والكا ام 1، الكا ام 1 فيها لي ريزيستونس فوالا ار اي ار في ار دبليو. ايسي ما كاينينش لي ريزيستونس، حيت مثلا غيجي في هاد الشومان هذا اللي هنايا طق ويدخل. فوالا واللي بغيت نقول لكم هنايا ان هاد حتى هاد الرسم هذا اللي كنت داير في الديبار حتى هو مزيان، حيت مثلا لو كورون اصلا نورمالمون هو لو كورون فاش كان يعني فاش يتسدوا هاد لي كابلي هادو راه غيجي غيدوز، يعني هادو ما يبقاوش يتحسبوا اصلا. فوالا بيان ماتنون هذا ندوزو لوطخ الموتور الاخر. هنايا لا لاحظتوا هنايا عندنا ار 1 عندنا ار 2. فوالا نفس الطريقه ثاني، يعني نفس اللعيبه اللي قلنا في الديبار هي اللي كاينه حتى هنايا. يعني ما ديوش على هاد الكا ام 3 هاد الكا ام 2. هاد الكا ام 2 حيت كاين بحال قلتي كتحكم لنا في لي ريزيستونس ار 2، الكا ام 3 كتحكم لينا في الريزيستونس ار 1. فوالا اي لو شومان الاول راه توجور هو الكا ام 1 فاش غيكون ديماراج نيشان. فوالا اي هنايا لا لاحظتوا هذا راه ايطوال، هذا بلاج ايطوال، يسي ايطوال، يعني ايطوال ايطوال بجوج. اون باس. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد اللقطه هادي مزيان. يسي غندويو على الفارياسيون دو فيتيس. نورمالمون هنايا يسي لا رجعتو العلاقه ما بين الفيتيس دو سانكرونيزم et la vitesse de rotor, غتلقاو بان n la vitesse de rotor est égale à 1 moins g ns facteur de 1 moins g, le glissement. Bien. Et on sait que ns est égal à 60 fois fréquence statorique ou bien de synchronisme divisé par p. P le nombre de paires de pôles. Ici, voilà. يعني بطريقة أخرى باش نتحكموا في هاد لا فيتيس هادي، لا فيتيس ان اس، ولا عندنا طريقة هي نتحكموا من خلال هاد البير دو بول او بيان الفريكونس. باش نتحكموا في لا فيتيس عندنا يا نتحكموا في بير دو بول يا نتحكموا في لا فيتيس. يعني يا نتحكموا في بير دو بول يعني دي لو ديبي يعني من الديبار من اللي يلاه لا كونستركسيون ديال الموتور، يعني كنتحكموا في البير دو بول، يعني كنديروا يا دو بوبين يا 3 بوبين يا فوالا، حيت النومبر دي بوبين هما اللي كيتحكموا لك حتى هما في لي بول، الو كيتحكموا في النومبر دي بول. اي فوالا ولا الفريكونس راه كاينين لي فارياتور دو فريكونس اوسي كيديروا لك لي فارياتور دو فريكونس. بيان voilà, داكشي اللي قلت دابا راه هو كتبته لكم. Il y aura donc deux moyens de faire varier la vitesse de rotation d'un moteur asynchrone: agir sur le nombre de pôles à la construction كما قلت, ou bien faire varier la fréquence de réseau. يعني الفريكونس راه bien sûr كاينين les variateurs de vitesse électrique. نبداو بالموتور à deux enroulements statoriques distincts. هنايا
يعني فاش كنقولوا البير دو بول، باش تحكموا في بير دو بول داك البي، راه هنا كنجيو ما كنديروش، يعني كنديروا لي زونغولمون ستاتوريك، كنديروا واحد دو يكونوا ديستينكت، يكونوا distinct. Voilà. Ces enroulements sont couplés en étoile. Le nombre de paires de pôles P du moteur dépend de l'enroulement choisi. Le rapport des vitesses est fonction des enroulements. Voilà. هنايا مثلا لا زينا واحد الموتور وقديناه من دو زونغولمون، يعني ستاتور ديالو قديناه من دو زونغولمون، ياك، وهاد لي دو زونغولمون سون ديستانك، ماشي ايدونتيك. يعني في الديبا كنا كندويو على لي موتور كنقولوا بان دوك لي زونغولمون سون ايدونتيك، هنا كنقولوا ديستانك اسيدي. الوغ راه فاش كيكونوا عندك لي سي دو زونغولمون سون ديفيرون، يعني حتى لا فيتيس ديال الموتور غتولي محكم منها انت من لي زونغولمون. يعني بحال قلتي لا فيتيس غتولي اون فونكسيون تاع لي زونغولمون اللي دايرتها. فوالا، حيت ما دايرهمش بحال، يعني راه غيعطيوك، يعني لي بير دو بول بحال قلتي غيعطيوك داكشي ناضي. لا، يعني هنايا كتولي تلعب على لي زونغولمون. فوالا. لا دوزيام شوز هي الفارياتور دو فيتيس الكترونيك. هنايا فوالا مثلا في لوينو ولا يعني مراكز الطاقه اللي كيعطيو مثلا الالكتريسيتي، اش كيديروا مثلا؟ كاين واحد الحاجه كتبقى مريقله لنا الفريكونس. فوالا، اللي كتبقى مريقله لنا الفريكونس اون فوا مثلا كتشوف هذا، كتشوف الكونسوماسيون مثلا تزاد، كترفع الفريكونس، كتنقص الفريكونس، ايتترا. والسمح لها قلبتهم. المهم كنغياجيو هنايا، كنغياجيو بالفريكونس، يعني كندويو هنايا بالفريكونس. يعني الفريكونس هو اللي كيتحكم لينا في الفارياسيون دو فيتيس بيان سور. يعني في هاد اللقطه هادي باش دير واحد الفارياسيون دو فيتيس، راه عندك دو شوز: يا تلعب لا كونستركسيون ديال هذا الموتور هذا، يا تلعب بهذا، دير شي فارياتور دو فيتيس او بيان فارياتور دو فريكونس اون جينيرال. حيت لا فاريتي الفريكونس راه غتفاري الفيتيس. يعني الا كان بير دو بول ها هو فيكس، راه الا بدلتي الفريكونس راه غتبدل لا فيتيس. فوالا. مثلا عطيتي مثلا واحد الفريكونس، باش نكونوا متفقين، عطيتي نهزو موتور مثلا، نقولوا عطيناه موتور، نعطيوه فريكونس ضعيف. تخيلوا مثلا البوله نعطيوها واحد الفريكونس ضعيف، الوغ البوله ما تبقاش لك ديما شاعله، تبقى تبان لك ديك كتطفى وتشعل، كتطفى وتشعل، كتطفى وتشعل. على سبيل المثال مثلا الا درتو بزاف د البالي في هذا في شي بيت ولا شي حاجه، كيبقاو يبانوا لك بان الاضاءه ديالهم طايحه بزاف، بحال باغيين يطفاو كاع. الوغ الفريكونس هنايا في هاد اللقطه هادي طايح. فوالا. اون باس هنا درت واحد لابليكاسيون. ان شاء الله ندير فيديو، ندير في لي زوتر اكزرسيس. هاد لابليكاسيون هذا المهم باش ندوزوه. Les essais d'un moteur asynchrone très basé 220 380 volts, fréquence c'est 50 Hz, alimenté par un réseau très basé 220 380 volts et 50 Hz, on permet de réunir les résultats suivants: essai à vide U0, yani la tension d'alimentation et le courant absorbé, la puissance absorbée à vide, l'essai en charge, la tension d'alimentation, le courant absorbé, la puissance absorbée et la vitesse de rotor, résistance entre deux bornes de phase du rotor. هنا لي بيرت ميكانيك ايتترا، لي كاركتيرستيك، يعني هادشي راه كيبان لكم دابا في لا فيديو غتشوفوه. هنا باش نعرفوا واحد البلان، لا فيتيس، هاد لا فيتيس ان اس قلنا بان هادي متعلقه بلا كونستركسيون. هادي توجور، يعني في العالم تقريبا نقولوا اف راه توجور تقريبا 50 هرتز. فوالا. الو عارفين بان هاد، يعني حنا
هاد ان اس هادو هاد لي فيتيس دو ستاتور راهم معروفين. جو ميكسكوز كان عليا ندير واحد لافيش هنايا نبين لكم لي فيتيس مثلا بحال قلتي كاين 1500 1500 يعني لا كان عندك البير دو بول ايتيغال ا 2 كتكون عندك لا فيتيس دو روتاسيون تاع ستاتور هي 1500 فوالا. يعني كاينين دي شوز كوم سا كتعرف. ودائما يعني بحال قلتي لي هاد لي فيتيس دو سانكرونيزم ديجا كاينه واحد الفيش ديالهم محطوطين فيها. وفاش مثلا كنكونوا خدامين في لي زيكزيرسيس اون فوا مثلا كنشوفوا عطينا مثلا هنايا على سبيل المثال عطينا 1400 1440. الوغ هنا ساهل نخرجوا لا فيتيس دو سانكرونيزم. لا فيتيس دو سانكرونيزم ايسي راه باينه مثلا 1500. يعني كنشوفوا الحاجه اللي قريبه ليها يعني لا فيتيس دو سانكرونيزم القريبه لهذا. بيان حيت كاين بيان. ندوزو اول اكزرسيس قال لك كالكولي لو نومبر دو بير دو بول لو غليسمون اون شارج. فوالا هنايا nombre de paires de pôles, voilà, راه déjà عارفين la relation. Ici, voilà, on a NS راه كما قلت لكم ها هي la vitesse de 1500 راه باينه. alors غنخرجوا بان paire de pôles est égal à 2 et ensuite glissement c'est 100 c'est 4%. هنايا faites attention راه je peux déterminer aussi had le paire de pôles par l'utilisation de la vitesse de rotor. Il faut faire juste 1440. Voilà. Voilà. 60 fois 3000 60 fois 50 3000 مقسوم على 1400. تلقى هي هذيك 1400. جو ميكسكوز حسبها نيت اسيدي يحسبوها 3000 divisé sur 1440. سي فوالا غتلقاو 2,08. الوغ هي هذيك نيت هي 2. فوالا هي 2. Bien, on passe. Deuxième question, c'est quel doit être le couplage des enroulements statoriques. Statorique. هنايا لاحظتوا l'alimentation triphasée qui دايره و les essais de moteur qui داير. alors هنا ما غنلقاوش مشكل. فوالا نديرو نيشان لو كوبلاج اي ايطوال. يعني هنايا في هذه الحاله هذه ما عندناش مشكل حيت عندك نفس لي كاركتيرستيك تاع الريزو هما نفس لي كاركتيرستيك تاع لو موتور. هنا ما عندكش مشكل. بارفوا مثلا كتلقى لو موتور خدام ب 220 380 وهنايا الريزو مثلا فيه 220 ولا فيه 230 ولا المهم كيلك شوز مثلا 125 205. فوالا وديك الوقيته كيكون مشكل. اما هنايا مثلا فاش كيكون عندك نفس لي كاركتيرستيك تاع الريزو هما نفس لي كاركتيرستيك تاع الموتور ما كاينش مشكل. calculer le facteur de puissance ici راه on a voilà cos phi est égal à la puissance absorbée divisé sur le courant fois هنايا راه ها هو il suffit voilà هنايا راه عاطينك PA absorbé la puissance absorbée tu as le courant علما ان نكتب لكم لا غولاسيون يعني هي في فوالا هي علما ان PA est égal à sin 3 fois U fois I cos phi la puissance absorbée.
par le moteur. Quoi d'autre? Ici, évaluer les pertes. Évaluer les pertes par effet jour statorique à vide. Voilà. Ici, les pertes jour statorique, c'est 3 sur 2 R fois I 0 au carré. Ici, حنا كندويوه على à vide. Et وغنحسبوا l'application. هنايا علاش حطيت نيشان الأجوبة حيت الفيديو ديجا هو طويل ما بغيتش نزيد نطول فيه بزاف. وسي وهادشي اصلا عباره عن علاقات، يعني تطبيق اعدادي نيشان ديال العلاقات. راه هنايا فاش كندويو ها هو قال لك لي بيرت جول. نشرح لكم ايفاليو لي بيرت جول ستاتوريك. غنمشيو ريزيستونس ديال ستاتور دايرو 3 سور 2 عند كوبلاج ايطوال 3 سور 2 فوا كندويو على ا فيد يعني اي 0 فوا ار. هي العلاقة. les pertes donc les pertes fer, voilà, les pertes fer هي c'est la puissance absorbée moins les pertes mécaniques. les pertes mécaniques راه sont données est égal يعني بحال قلت تطبيق عددي نيشان تطبيق عددي تاع لي غولاسيون اللي درنا في الفيديو الاولى، يعني البارتي الاولى ديال الموتور اسynchron. voilà. calculer les pertes par effet joule. هنايا calculer les pertes par effet joule statorique en charge. حتى هو يعني غتعوض ديك اي 0 par اي صافي. en charge calculer la puissance transmise. voilà. voilà, c'est la puissance PA moins PE. voilà راه je pense باينه اللقطه. هنايا اش طالبين calculer la puissance transmise déjà دوينا عليها. calculer les pertes par effet joule autorique. calculer la puissance utile حتى هي. calculer le rendement. je pense الحاجه هنايا اللي je pense غتلقاو فيها مشكل هي tracer calculer le couple utile. normalement حتى هو يجي ساهل حيت ديجا la puissance utile كاينه. هو tracer la caractéristique de mécanique de le couple en fonction تاع la vitesse. هنا راه ديجا في الكور راه كاين هاد اللقطه هادي و جو بونس ما عرفتش واش في الماشين سانكرون ولا ما عرفت فين درت. هنايا راه اصلا هما قايلينها فوالا. ها هو لي كارactéristiques la caractéristique mécanique de moteur. voilà et rectiligne dans sa partie utile et rectiligne. وحنا عارفين بانه راه فاش كيطلع الكوبل الفيتيس كتهبط. يعني انا غنرسم لكم اللقطه هنايا. ها هو هذا كوبل هذه لا فيتيس. حنا عارفين كوبل كاين هنايا واحد ان عارفين بان الكوبل طاق غتهبط. ها هي كي غتجي فوالا. وعندي ديجا الرسم دايرو انا هنايا هو باش غنختم. فوالا لا فيغور فوالا. ها هو فاش كيكون تي اي ماكسيمال تكون عندنا لا فيتاس تقريبا سي نول تقريبا تيكال زيرو. نول تقريبا يعني راه كيدور بشويه الكوبل. راه فاش كيكون الكوبل طالع بزاف لا فيتاس راه كتكون طايحه بزاف. كنتمنى حيت ديجا هذا ماشي اكزرسيس، هذا هي ابليكاسيون بغيتي انا اصلا درتو غير باش نوريكم هاد الكاركتيرستيك هادي حيت هي فاش جاوني دي كيستيون. الوغ عجبكم لا فيديو ما تبخلوش علينا بلايك وشير وسبسكرايب اوف كورس. هذا بغيتو لي زيكزيرسيس اخرين طلبوا مني في هذا في لي كومونتير باش نعرف شحال من واحد باغي لي زيكزيرسيس وشوفوا تاني البنادم اش بغا. اي فوالا. ساليو هنا يا سيدي. تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.